جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن الفرق بين مغص الدورة ومغص الحمل، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. الفرق بين مغص الدورة الشهرية ومغص الحمل يختلف باختلاف الزمن الذي يستمر فيه وترابطه مع الأعراض الأخرى، حيث أن مغص الدورة الشهرية هو مغص يكون أسفل البطن عند المرأة ويحدث عندما تبدأ الدورة الشهرية أو قبلها بقليل، وقد يستمر هذا المغص لمدة يومين إلى 3 أيام. كما قد يكون الألم حادا أو على شكل خفقان، ويمكن للأعراض أن تتراوح في شدتها من إزعاج خفيف إلى ألم شديد يؤثر على الأنشطة اليومية العادية، وربما يؤدي إلى منع المرأة من القيام بأي نشاط بسبب الألم. أما مغص الحمل فهو ليس بالأمر غير المعتاد، بل هو شائع الحدوث، ولكن قد يكون مخيفا وخطيرا في بعض الأحيان، وقد يكون الألم حادا أو على شكل ضغط في منطقة البطن أو على شكل طعنات، وقد يكون من الصعب تحديد ما إذا كان المغص حادا أو خفيفا. لكن من المهم معرفة ما هو الشيء الاعتيادي وموعد الاتصال بالطبيب للتأكد من سلامة المرأة الحامل وطفلها. وننتقل الآن إلى أسباب مغص الدورة الشهرية. فيرجع السبب في مغص الدورة الشهرية أن بطانة الرحم تبدأ بالانهيار، ثم يتم إطلاق المركبات الجزيئية، وهذه المركبات تسبب تقلص في عضلات الرحم. فعندما تنقبض عضلات الرحم تعمل على تقليل تدفق الدم إلى بطانة الرحم، وهذا الانكماش أو الانقباض يمنع توصيل الأكسجين إلى نسيج بطانة الرحم، فينهار هذا النسيج ويموت، وبعد موته يبدأ حدوث مغص الدورة الشهرية. أما عن أسباب مغص الحمل فمغص الحمل قد يكون نتيجة تمدد الأنسجة التي تدعم الرحم النامي للمرأة الحامل، والتي بدورها تعمل على الضغط على البطن والمثانة مسببة هذا المغص، وقد تنتقل هذه الآلام أيضا إلى أسفل الفخذ وإلى الساق. وننتقل الآن إلى أعراض مغص الدورة. فقد يحدث خلال الدورة الشهرية تشنجات في أسفل البطن، وقد تعاني المرأة أيضا من بعض هذه الأعراض المصاحبة لمغص الدورة الشهرية. وهذه الأعراض تشمل أولا آلام أسفل الظهر، ثانيا ألم في الساق، ثالثا غثيان وقيء، رابعا إسهال وصداع، خامسا ضعف وتهيؤ، وأخيرا نوبات من الإغماء تحدث في الحالات الشديدة. أما عن أعراض مغص الحمل فتحدث أعراض مغص الحمل في أغلب الأحيان ما بين 18 إلى 24 أسبوع، وينصح إن كانت هذه الأعراض شديدة بمراجعة الطبيب الذي يقدم الرعاية الصحية للمرأة، لأن هذه الأعراض قد تشير إلى مشاكل كانفصال المشيمة أو حدوث ولادة مبكرة أو أمراض في المرارة أو التهاب الزائدة الدودية. ومن هذه الأعراض أولا آلام شديدة في البطن، ثانيا تقلصات في البطن، ثالثا وجود نزيف، وأخيرا ارتفاع درجة الحرارة أو الحمى. وننتقل الآن إلى علاج مغص الدورة الشهرية. فيعتمد علاج مغص الدورة الشهرية على شدة الألم ومدة حدوثه، كما أن هناك أيضا عدة خيارات مختلفة، وتشمل هذه الخيارات العلاجية أولا استخدام الأدوية. فمن أفضل الطرق لتخفيف آلام مغص الدورة الشهرية هي تناول المضادات الحيوية. ثانيا العلاجات المنزلية، حيث تساعد العلاجات المنزلية كوضع وسادة لتدفئة منطقة الحوض أو تدليك الظهر أو تدليك أسفل البطن أو اتباع نظام غذائي نباتي أو تناول 1200 مللي جرام يوميا من الكالسيوم في تخفيف هذه الأعراض. ثالثا العمليات الجراحية، حيث يمكن استخدام الجراحة لعلاج بعض أسباب آلام الدورة الشهرية مثل الأورام الليفية أو الأورام الحميدة أو لاستئصال بطانة الرحم أو لاستئصال الرحم بشكل كامل. أما عن علاج مغص الحمل فحتى يتم علاج مغص الحمل يجب على المرأة الحامل أن تستريح أو تأخذ حماما دافئا أو أن تقوم المرأة ببعض التمارين الرياضية البسيطة التي تقوي عضلات البطن، والأفضل الاتصال بالطبيب وطلب المشورة الطبية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.